ولذلك قالت هذه الكلمات: إن تابعي غيور. وهناك أنواع يعني متفرعة من الجن، ومنها السعالي وغيرها وما يسمى بالغول، وهذا فيه كلام كثير من الناس، من يصدق هذا ومنهم من يكذبه. وعلى كل حال فالذين قالوا بهذه الأسماء فما هذا إلا نوع من التصنيف، وإلا فالجن فيهم أنواع كثيرة متباينة. قال السهيلي: والسعلاه ما يتراءى للناس بالنهار، والغول ما يتراءى للناس بالليل. وقال القزويني: السعلاه نوع من المتشيطنة مغايرة للغول. قال عبيد بن أيوب في شعره: وساحرة عيني لو أن عينها رأت ما ألاقيه من الهول جنت، أبيت وسعلات وغول بقفرة، إذا الليل وار الجن فيه أرنت. قال: وأكثر ما توجد السعلاه في الغياض، وهي إذا ظفرت بإنسان ترقصه، يعني الغياض الأماكن المكتظة بالأشجار، إذا ظفرت بإنسان ترقصه وتلعب به كما يلعب القط بالفأر، يعني تدغدغه وتلعب به، وهذا تعذيب لهذا الإنسان. قال: وربما اصطادها الذئب بالليل فأكلها، وإذا افترسها ترفع صوتها وتقول: أدركوني فإن الذئب قد أكلني. وربما تقول: من يخلصني ومعي 1000 دينار يأخذها. والقوم يعرفون أنه كلام السعلات فلا يخلصها أحد فيأكلها الذئب. ولذلك يقال أن الجن يخافون من الذئب، وهذه يعني من الفولكلور الشائع لدى العرب، والله أعلم بصحته، لكن ليس هناك دخان بدون نار، لكل شيء سبب، وهذه الأمور قد جربها الناس، وكثير من وليس كل ما يعلم يقال، فكثير من الناس قد رأوا أمورا لو قيلت لعامة الناس لا كذبوا في ذلك. وكثير من الناس يعني لا علاقة لهم بالخوف ولا علاقة لهم بالفزع، وهم شجعان جدا، لكنهم قد رأوا ذلك، حتى لا يقال إن هذا يظهر للذي يكون خائفا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا تغولت لكم الغيلان فنادوا بالأذان، فإن الشيطان إذا سمع النداء أدبر وله جصاص، أي له ضراط. قال النووي في الأذكار: إنه حديث صحيح. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا غول، لا عدوى ولا طيرة ولا غول. قال جمهور العلماء: كانت العرب تزعم أن الغيلان في الفلوات، وهي جنس من الشياطين، تتراءى للناس وتتغول تغولا، أي تتلون تلونا، فتضلهم عن الطريق وتهلكهم، فأبطل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك. وقال آخرون: ليس المراد بالحديث نفي وجود الغول، وإنما معناه إبطال ما تزعمه العرب من تلون الغول بالصور المختلفة واغتيالها. قالوا: ومعنى لا غول أي لا تستطيع أن تضل أحدا. ويشهد له حديث آخر: لا غول ولكن السعالي. قال العلماء: السعالي بالسين المهملة المفتوحة والعين المهملة سحرة الجن كما تقدم. وروى الحاكم في المستدرك وابن حبان عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه أنه قال: كان له جرن من تمر وكان يجده ينقص، فحرصه ليلة فإذا هو بمثل الغلام المحتلم. قال: فسلمت فرد علي السلام، فقلت: من أنت؟ ناولني يدك. فناولني فإذا يد كلب وشعر كلب، فقلت: أجني أم إنسي؟ فقال: بل جني. فقلت: إني أراك ضئيل الخلقة، أهكذا خلق الجن؟ قال: لقد علمت الجن أن ما فيهم أشد مني. فقلت: ما حملك على ما صنعت؟ قال: بلغني أنك رجل تحب الصدقة، فأحببت أن أصيب من طعامك. فقلت: ما يجيرنا منكم؟ قال: تقرأ آية الكرسي، فإنك إن قرأتها غدوة أجرت منا حتى تمسي، وإن قرأتها حين تمسي أجرت منا حتى تصبح. قال: فغدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فقال: صدقك الخبيث. ثم قال: صحيح الإسناد. ولذلك سموا الغول خيثعورا، يقال له الخيثعور، وهو كل شيء لا يدوم على حالة واحدة ويضمحل كالسراب،
والذي ينزل من الكوى في شدة الحر كنسيج العنكبوت. ويقول الشاعر: كل أنثى وإن بدا لك منها آية الحب حبها خيثعور، يعني لا يدوم. وقال قوم: الغول ساحرة الجن، وهي تتصور في صور شتى، وأخذوا ذلك من قول كعب بن زهير بن أبي سلمى رضي الله تعالى عنه، قال في بيت شعري: فما تكون على حال تدوم بها كما تلون في أثوابها الغول. وقد تقدم ذلك قريبا وفي دلائل النبوة للبيهقي في أواخره عن عمر رضي الله عنه أنه قال: إذا تغولت لأحدكم الغيلان فليؤذن فإن ذلك لا يضره. وتزعم العرب أنه إذا انفرد الرجل في الصحراء ظهرت له في خلقة الإنسان، فلا يزال يتبعها حتى يضل عن الطريق، فتدنو منه وتتمثل له في صور مختلفة فتهلكه روعا. قالوا: إذا أرادت أن تضل إنسانا أوقدت له نارا فيقصدها فتفعل به ذلك. قالوا: وخلقتها خلقة إنسان ورجلاها رجلا حمار. وهذه كما ترون يا إخوة هذه الثقافة هي رائجة في العالم العربي كله، يعني في العالم الإسلامي كله، وحتى العالم الغربي عندهم هذه الفكرة بأن الجن لها يعني أرجل الماعز والحمير ويعني هذه الحيوانات التي تملك هذه الفراقش. قال القزويني: رأى الغول جماعة من الصحابة منهم عمر رضي الله تعالى عنه حين سافر إلى الشام قبل الإسلام فضربها بالسيف. وذكر عن ثابت بن جابر الفهري أنه لقي الغول وذكر أبياته النونية في ذلك. كذلك هناك نوع يسمى القطرب أو القطروب. قال ابن سيده: إنه الذكر من السعالي، وقيل هما صغار الجن، وقيل القطارب صغار الكلاب واحدها قطرب. وهناك نوع أيضا يذكر في الفولكلور العربي وهو الشق بالكسر. قال القزويني: هو من المتشيطنة، صورته صورة نصف آدمي، ويزعمون أن النسناس، يعني هذا نوع من الحيوان، مركب من الشق ومن الآدمي ويظهر للإنسان في أسفاره. وذكروا أن علقمة بن صفوان ابن أمية خرج في بعض الليالي فانتهى إلى موضع فعرض له شق، فقال علقمة: يا شق مالي ولك، أغمد عني منصلك، أتقتل من لا يقتلك؟ فقال شق: هيت لك واصبر لما قد حملك، فضرب كل واحد منهما صاحبه فوقع ميتا. ومما كذلك يعني عرف عن العرب في ثقافتهم الفولكلورية أن الثعالب مطايا الجن. يقولون عن الثعالب بأنها مطايا الجن، يعني تركبها الجن ويكرهون اصطيادها، ويقولون إن من صاد ثعلبا أصيب ببعض ماله.